السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مفرش دائري صغير أو قاعدة للأكواب، سهل جدا وبسيط على شكل القلوب. أتمنى يا رب إن هو ينول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم، لكن طبعا نقدر نشتغل بأي نوع خيط متوفر عندنا، ممكن بالقطن، ممكن بالصوف، ممكن تشتغلي بخيط المكرمية هيكون حجمه أكبر، وكمان ممكن نشتغل بخيط الكريم او الاتقان او السلسله. يعني اي نوع خيط متوفر عندك وحابه تطبقي بيه المفرش النهارده هتقدري تعمليه بكل بساطه وبكل سهوله ان شاء الله. هستخدم في المفرش 4 الوان، انتوا طبعا تقدروا تحددوا الالوان دي زي ما انتوا حابين بحيث ان هي تدينا شكل مبهج كده وجميل. بسم الله الرحمن الرحيم. هنستخدم اللون الاصفر في البدايه. هبتدي اكون على ايدي دائره سحريه، بسيب مسافه من الخيط وعلى 2 من الاصابع ببتدي الف الخيط بالشكل ده زي ما احنا شايفين، واجي للامام بجيب الخيط عكس بعضه بشكل حرف الاكس وارجع تاني للخلف. كده تكون عندي حلقتين، حلقه اماميه وحلقه خلفيه. بدخل تحت الحلقه اللي في الامام واسحب الحلقه اللي في الخلف من تحتها والف ايدي الناحيه التانية واخرج الخيط من على ايديا واحده واحده، واتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه، الغير متصل بالشله والمتصل بالشله. ببتدي ارفع الخيط المتصل بالشله على ايديا وابتدي اشتغل. علشان اشتغل داخل الدائره السحريه لازم اقفلها. ازاي بنقفلها يا بنات؟ بيكون عندي على الابره حلقه بلف الخيط واخرج منها، كده بكون ارتفعت سلسله، وفي نفس الوقت السلسله دي زي ما قفلت لي الدائره السحريه هي هتكون ارتفاعي للغرزه الاولى. لو انا بشتغل الغرزه الاولى ارتفاعها سلسله واحده بس، واحنا ريدي هنشتغل السطر الاول بغرزه الحشو، يعني ارتفاعها سلسله واحده، يعني خلاص هي نفس السلسله اللي قفلت بيها هي اللي ارتفعتها. طيب عشان اشتغل داخل الدائره السحريه لو حاسه ان هي واسعه شويه بشد طرف خيط البدايه وبخليه سنتر او مركز الدائره على قد المكان اللي انا حابه اشتغل فيه. اتفقنا مع بعض عشان اشتغل غرزة الحشو لازم ارتفع سلسلة، وهي السلسلة اللي ارتفعتها قفلت بيها اعتبرتها ارتفاعي برضك. هدخل اشتغل داخل الدائرة السحرية 8 غرزة حشو. يكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي داخل الدائرة السحرية، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة حلقتين بلف الخيط وبخرج منهم بالشكل ده، بشتغل غرزة الحشو كده. 1 2 3 4 5 6 7. وهبتدي اغير اللون واروح للون جديد، وفي الغرزة رقم 8 هنشتغلها ونغير اللون في نفس الخطوة اللي احنا هنشغلها بيها. هدخل اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين، هسيب بقى اللون الاصفر وابتدي اسحب اللون التاني وهو اللون الابيض، وزي ما قلت لكم طبعا تدريجة الالوان زي ما انتوا حابين. بقفل عقدة بداية، شعر القطط طبعا انتوا عارفين، وبسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين الموجودين عندي على الإبرة زي ما احنا شايفين. طيب أنا كده خلصت السطر الأول، هبتدي بقى أسحب خيط البداية اللي هو الصغير ده كويس جدا، وهسحب كل الخيوط اللي مش بشتغل بيها بجمعها معايا هنا في ظهر الغرز كلها اللي اشتغلناها. أول غرزة عندي حرف الفي ليها اهي، بدخل تحت حرف الفي وبخلي معايا كل أطراف الخيوط اللي مش هشتغل بيها وبسحب الخيط من تحتهم ومن تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة زي ما احنا شايفين. أصبح كده معايا أنا عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 غرزة حشو. طيب فوق ال8 غرزة حشو دول هنشتغل هنشتغل 8 غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود بلفة واحدة بس يا بنات، وما بين كل غرزة كلاستر والغرزة اللي بعدها بشتغل 3 سلاسل. هنرتفع 1 2 3 بسم الله الرحمن الرحيم أوله وآخره علشان لو ما افتكرناش نسمي في البداية. وفي نفس الفراغ هو هلف الخيط وهدخل، هلف الخيط وهسحب وهخرج. معايا على الإبرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هخلي الحلقة الأخيرة هرجع تاني ألف الخيط وأدخل، أسحب الخيط وأخرج، ألف الخيط وأخرج من حلقتين وأخلي الحلقة الأخيرة. كده معايا 3 حلقات هلف الخيط وأخرج منهم هما التلاتة، وهاخد 3 سلاسل مسافة 1 2 3. هرجع تاني بكرر نفس الخطوة في الغرزة اللي جاية، بس المرة دي هيكون في عندي اختلاف. انا كان عندي 3 حلقات بس في الغرزة الاولى بسحبهم من على الابرة، كانوا ليه 3 بس؟ لاني انا عندي الحلقة الاساسية اللي موجودة عندي على الابرة هي كانت الحلقة بتاعة ال3 سلاسل اللي بعتبرهم اول عمود عندي في غرزة الكلاستر الاولى، لكن بقيت غرز الكلاستر هيكون عندي 4 حلقات على الابرة. طيب بلف الخيط على الابرة، بدخل الغرزة اللي بعدها
اهو معايا خيط البداية كله بخفيه معايا. هسحب الخيط وهخرج معايا على الابرة 3 حلقات. هسيب الحلقة الاساسية والف الخيط واخرج من حلقتين بس. اتبقت الحلقة دي بتاعت العمود الاول مش هسحبها دلوقتي، هخليها معايا هي والحلقة الاساسية. هلف الخيط وفي نفس الفراغ تاني بدخل، هسحب الخيط وهخرج معايا حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم، واخلي الحلقة الاخيرة معايا على الابرة هي بالاضافة للحلقة بتاعت العمود الاول والاضافة كمان للحلقة الاساسية عندي. تالت عمود بلف الخيط بدخل، اسحب الخيط واخرج كالمعتاد، بلف الخيط وبخرج من حلقتين بس واخلي الحلقة الاخيرة. كده بقى عندي 3 حلقات بتوع ال3 اعمدة اللي اشتغلت نصهم، والحلقة الاساسية عندي هلف الخيط واخرج من الاربعة كلهم مرة واحدة. وكل الغرز اللي جاية هيكون معاكي على الابرة 4 حلقات. 1 2 3 سلسلة، برجع اروح للغرزة رقم 3 وبكرر غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود بلفة. كده 1 2 3. خلصنا ال3 أعمدة لغاية نصهم. معايا كده على الإبرة 4 حلقات، 3 حلقات الأعمدة التلاتة والحلقة الأساسية بلف الخيط وبخرج منهم كلهم، وباخد 3 سلاسل مسافة بعدهم 1 2 3. وبكمل دوت وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين بعد ما اخدت اخر غرزة كلاستر بعديها 3 سلاسل، هروح لأول غرزة اشتغلتها وفوق الغرزة نفسه بقفل بغرزة منزلق، وكمان هبتدي اغير للون التالت. في المرحلة دي طبعا اقدر اقص الخيط الاصفر، بسيب 10 سنتي وببتدي اقصه في النهاية خالص، ببتدي انضف بإبرة التنظيف. طيب في السطر دوت انا خلاص مش محتاجة اشتغل على الاصفرات لاني اشتغلت عليها سطر كامل، المفروض هقصها خلاص. في السطر دوت مش هشتغل فوق الغرز نفسها. طب هتشتغلي فين؟ هشتغل فوق السلاسل، هروح للسلاسل بمنزلقة، وفوق كل 3 سلاسل هشتغل 2 غرزة كلاستر بس، هتكون مختلفة عن اللي تحت في حاجة، ان غرزة الكلاستر اللي تحت كانت بعمود بلفة واحدة بس، اما غرزة الكلاستر فوق هتكون ب3 عمود بس ب2 لفة. هرتفع 1 2 3 4، وده طبعا ارتفاعنا للعمود ب2 لفة، وفي نفس الفراغ بردك هكون كمان 2 عمود ب2 لفة مع نفس الغرزة دي. طيب ازاي بنشتغل غرزة العمود ب2 لفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة عفوا، وطالما طبعا من اسمه بيقول ان هو 2 لفة يعني بلف الخيط على الابرة مرتين، 1 2، اصبح معايا 3 حلقات على الابرة. بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، بقى معانا 4. هلف الخيط واخرج من حلقتين، بقوا 3. هلف الخيط واخرج من حلقتين، المرة دي اتبقت واحدة مع الحلقة الأساسية، وده طبعا أول عمود عندي يا بنات. فأنا الحلقات الأساسية اللي هتكون عندي على الإبرة في أول غرزة كلاستر بيكون 3، أما بقية الغرز اللي بعدها بيكونوا 4 حلقات. تاني هخلي بقى الحلقة دي لأنها بتاعت العمود دي الأخيرة فمش هسحبها دلوقتي. هلف الخيط 1 2، هدخل تاني في نفس الفراغ اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين مرتين، بلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الاخيره معايا على الابره. دلوقتي انا خلاص كملت ال3 اعمده لغرزه الكلاستر الاولى مكونه من 3 عمود ب2 لفه. هلف الخيط واخرج من ال3 حلقات دول، واشتغل تاني كمان في نفس الفراغ غرزة كلاستر، بس عشان انا اروح اشتغل غرزة كلاستر كمان باخد 3 سلاسل مسافة، 1 2 3. دلوقتي انا معايا حلقة اساسية بخلاف طبعا الغرزة الاولى، لان الغرزة الاولى الحلقة الاساسية هي حلقة العمود نفسه ايه الاول. اما انا عندي دلوقتي حلقة اساسية وهدخل اشتغل 3 اعمدة، يعني هيكون معايا 3 حلقات ليهم من فوق، يبقى في النهاية بيكون معانا 4 حلقات زي تحت بالظبط. 1 2، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين مرتين، بنلف الخيط ونخرج من حلقتين، واخلي الحلقة الاخيرة. تاني عمود، تالت عمود، معايا 4 حلقات على الابره، هلف الخيط واخرج منهم كلهم مره واحده. طيب المفروض ان انا بروح اشتغل فين؟ بسيب غرزه الكلاستر ما بشتغلش فوقيه. طيب بتشتغلي فين؟ بشتغل فوق السلاسل. اذا انا هتجاهل خالص غرزه الكلاستر واروح اشتغل فوق السلاسل 2 غرزه كلاستر ما بينهم 3 سلاسل. طيب يا بنات، هل احنا بناخد بقى سلاسل مسافه ما بين المكان ده والمكان اللي هروح اشتغل فيه؟ ايوه باخد 3 سلاسل، 1 2 3. يعني بعد كل غرزة كلاستر بشتغلها باخد 3 سلاسل. بس في عندنا بردك نقطة لازم ناخد بالنا منها، انا بقول بعد كل غرزة كلاستر من فوق باخد 3 سلاسل، لكن انا بشتغل غرزتين الكلاستر في فراغ واحد من تحت. ها يا بنات، هلف بقى 1 2 واروح مباشرة بقى ادخل اكون غرزة الكلاستر الاولى، 1 2 3.
معانا 4 حلقات، 1 2 3 4، بلف الخيط وبخرج منهم 3 سلاسل، 1 2 3. تاني في نفس الفراغ من تحت، لكن من فوق انا خدت ال3 سلاسل، لكن من تحت هو نفس الفراغ. بكمل غرزة كلاستر تانية مكونة من 3 عمود ب2 لف. 1 2 3. معانا 4 حلقات، بلف الخيط وبخرج منهم، باخد 3 سلاسل، 1 2 3، وهكذا. ما بين كل فراغ وفراغ من فوق باخد 3 سلاسل، وما بين كل كلاستر وكلاستر باخد 3 سلاسل. بكمل السطر كله بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، خلص السطر معايا زي ما احنا شايفين، وفي المرحلة دي خلاص بردك الخيط الابيض بقصه كده، خلاص متأكدين ان هو خلاص مش هيفك معانا. بروح لأول غرزة كلاستر اشتغلتها، بدخل بقفل بغرزة منزلق. في المرحلة دي هبتدي اضيف اللون الاخير، وهو اللي بشتغل بيه السطور الاخيرة كلها اللي بتشكل لي شكل القلب. بقفل عقدة بداية، بسحبها من الحلقة اللي عندي على الابرة، وبسحب معايا الخيوط اللي بخفيها معايا في ظهر الشغل. بردك ما بشتغلش فوق غرزة الكلاستر نفسها. طب بنشتغل فين؟ بنشتغل فوق السلاسل، بمشي بمنزلقة كمان لغاية السلاسل الثلاثة. اول 3 سلاسل عندي هيكون عندي فراغ بشتغل فيه اعمدة، وفراغ بشتغل فيه غرزة حشو. هنشوف طبعا ايه اللي انا اقصده دلوقتي. هرتفع بسم الله. ارتفاعنا هيكون ايه يا بنات؟ بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 3 سلسلة، وده بعتبره غرزة عمود بلفة معي. واشتغل كمان مع العمود دوت 4 عمود كمان كده، 2 3 4 5. بعد ما اشتغلت 5 غرزة عمود بلفة زي ما احنا شايفين، هسيب غرزة الكلاستر وهاخد 3 سلاسل، 1 2 3 سلسلة، وهروح للسلاسل الثلاثة اللي عندي من تحت اهي، هشغل فوقيها غرزة حشو. ارجع اخد 3 سلاسل مسافة، 1 2 3. هسيب بقى فراغ غرزة الحشو مش هشتغل فيه تاني، وهروح للفراغ اللي بعده اشتغل 5 غرزة عمود بلفة. 1 2 3 4 5. 3 سلاسل، 1 2 3. هسيب غرزة الكلاستر واروح للفراغ اللي بعدها وبعمل غرزة حشو. 3 سلاسل، 1 2 3، وبرتفع بيهم تاني، وهروح فين يا بنات؟ هروح في الفراغ اللي بعده واكون 5 عمود بلفة. 3 سلاسل حشو في الفراغ اللي بعده، 3 سلاسل 5 عمود بلفة، وهكذا. يعني مرة في الفراغ بشتغل 5 عمود بلفة، وبعديهم بشتغل 3 سلاسل واروح للفراغ اللي بعده واشتغل حشو، وارجع 3 سلاسل واروح للفراغ اللي بعده 5 عمود بلفة، وبفضل اكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني، وكده في نهاية السطر. طبعا بعد ما نضفت الخيوط الاصفر والابيض مش باقي معايا غير اللون الاورنج، بردك هسيب منه 10 سنتي وابتدي اقص، وبابرة التنظيف بنبتدي ننضف الخيوط بتاعتنا. طيب في نهاية السطر انا اخدت كده 3 سلسلة، عملت حشو، هرتفع 1 2 3 سلسلة كمان، واروح بقى الاول عمود بلفة اشتغلته، بدخل في ثالث سلسلة ارتفاع 1 2 3، وبقفل بغرزة منزلقة. طيب السطر اللي جاي هيكون عندي الشغل فين يا بنات؟ مش هشتغل خالص فوق المكان اللي فيه سلاسل حشو سلاسل، هتجاهله تماما. لكن شغلي هيكون فين؟ هشتغل فوقيهم صح حاجة، بس هشتغل مجرد سلاسل مش شغل أعمدة. لكن شغل الأعمدة دايما عندي هيكون فوق الأعمدة. عندي هنا 5 عمود بلفة. فوق أول عمود هعمل تزايد، هشتغل 2 عمود، وفوق آخر عمود هعمل تزايد واشتغل 2 عمود، وفوق ال3 اللي في المنتصف كل واحد فيهم عمود واحد بس. يعني هرتفع بسم الله 1 2 3، وهعتبر نفسي اشتغلت مرة على العمود الاول، كمان مرة في نفس العمود بعمل تزايد انكريز، وبشتغل عمود كمان تاني. اما العمود اللي بعده بقى رقم 2 بشتغل عمود واحد، ورقم 3 بشتغل عمود واحد، ورقم 4 بشتغل عمود واحد، رقم 5 انكريز يعني بعمل تزايد، يعني بشتغل 2 فوق عمود واحد. واحد كمان مرة في نفس الفراغ 2. اصبح عندي العدد كام يا بنات؟ احنا تحت كان عندنا 5، لما ازود عليهم 2 يبقوا 7. 1 2 3 4 5 6 7. الزيادة جت منين؟ ان بشتغل فوق اول واحد مرتين، واخر واحد مرتين، وكل واحد من دول واحد بس. طيب علشان اروح بقى من المكان ده للمكان ده اشتغل فوق الاعمدة بردك اعمدة زيهم، هاخد سلسلتين مسافة 1 2. طيب
كده اشتغلنا بقى فوق المكان ده حاجه؟ لا، اشتغلنا سلسلتين. يعني انا بعتبر نفسي ما اشتغلتش حاجه، لان الشغل بالنسبه لي هو بتكون مجرد الاعمده او الغرز. السلسله بعتبرها مجرد بس ايه، حاجه تعديني من مكان لمكان. تاني هروح اشتغل فوق اول عمود مرتين واخر عمود مرتين، وكل واحد من دول مره واحده. كده عمود، كمان مرة اتنين عمود اهو في نفس الفراغ. هرجع العمود الفراغ اللي بعده عمود واحد، الفراغ اللي بعده عمود واحد، الفراغ اللي بعده عمود واحد، وكده بكون اشتغلت 3 فراغات فوقيهم عمود واحد. الفراغ الاخير بيكون عندي فيه 2 عمود تزايد انكريز، واحد اتنين. تاني هرجع اكرر سلسلتين، واحد اتنين، واروح لكل مجموعة من المجموعات الاعمدة زي ما احنا شايفين، واشتغل فوق كل عمود منهم عمود واحد، ما عدا الاول والاخير بشتغل فوق كل عمود فيهم مرتين. هكمل لغاية نهاية السطر وارجع لكم. ومسافة ما بين الاعمدة والاعمدة اللي في الجهة التانية سلسلتين يا بنات. رجعت لكم تاني وخلص السطر معايا ونهايته كانت سلسلتين. في النهاية بقى بنعمل ايه بعد السلسلتين؟ بروح لتالت سلسلة ارتفاع وبقفل بغرزة منزلقة. السطر اللي فات هو بيتكرر نفس الطريقة، بس ما عدا فرق واحد بس، ان مكان السلسلتين باخد سلسلة واحدة بس. يعني فوق الغرزة الاولى من الاعمدة بشتغل مرتين، فوق الغرزة الاخيرة بشتغل مرتين. عندي هيكون 1 2 3 4 5 اعمدة في المنتصف بشتغل فوقيهم مرة واحدة. 1 2 3 سلسلة وبعتبرها عمود، وارجع تاني انكريز في نفس الفراغ، يعني تزايد بشتغل كمان مرة، يعني عمود تاني في نفس الفراغ. انا اشتغلت كده في الفراغ الاول مرتين، والفراغ الاخير هيكون مرتين، اما بقية الاعمدة اللي في المنتصف مرة واحدة. 1 عمود، 2 عمود، 3 4 5. الاخير بشتغل فيه مرتين، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2. فوق السلسلتين يا بنات هكون سلسلة واحدة بس، واروح اشتغل نفس النظام فوق اول عمود مرتين، 1 2. فوق الخمسة 1 2 3 4 5 واحد بس فوق كل عمود منهم، 1 1 1 1 1. وده رقم 5، والاخير بشتغل فيه مرتين، 1 2. فوق السلسلة يا بنات السلسلتين هكون سلسلة واحدة بس، وبكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند. رجعت لكم تاني، وفي السطر الاخير هنشتغلوا مع بعض. بعد ما اخدت سلسلة مسافة بروح لتالت سلسلة ارتفاع وبقفل بغرزة منزلقة. طيب مفروض ان انا ببتدي شغلي في المكان دوت في مكان السلسلة. هرجع كده للسلسلة، هرتفع السلسلة من المكان اللي انا واقفة عنده، وهرجع بس كده بايدي لمكان السلسلة واسحب الخيط واخرج واعمل غرزة حشو. بالشكل دوت اشتغلت هنا فوق السلسلة غرزة حشو. طيب دلوقتي هسيب اول 1 2 عمود، هسيب العمودين الاولانيين 1 2 واروح لرقم 3 واشتغل 7 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3 4 5 6 7. بعد ما اشتغلت 7 عمود في الفراغ رقم 3 هسيب الفراغ اللي بعده واروح للفراغ اللي بعده واعمل غرزة حشو. تاني بلف الخيط على الابرة، هسيب فراغ واروح للفراغ اللي بعده اشغل 7 عمود بلفة تاني، 1 2 3 4 5 6 7. هسيب 2 عمود واروح لفوق السلسلة واشغل غرزة حشو. لو خدنا بالنا او لاحظنا هنبص نلاقي ان احنا كونا كده شكل القلب. تاني برجع اكرر، انا هنا اشتغلت فوق السلسلة حشو، هلف الخيط على الابرة، بسيب في البداية 1 2 واروح لرقم 3 واشتغل 7 عمود في نفس الفراغ، 1 2 3 4
5 6 7. بسيب فراغ واروح في اللي بعده اشغل حشو، الف الخيط على الابرة واسيب فراغ واروح اشغل 7 عمود بلفة. 1 2 3 4 5 6 7. في فراغ 1 زي ما احنا شايفين، هسيب 1 2 وفوق السلسلة بشغل غرزة حشو، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية الراوند. وطبعا بيكون السطر الاخير معانا وبيكون اتكون معانا شكل مفرش القلوب زي ما احنا شايفين. مفرش صغير تحطيه على طقطوقة صغيرة او تقدميه على صواني التقديم، يكون قاعدة للاكواب او الاطباق، بيكون في منتهى الجمال والروعة. لو هتشغليه بخيط المكرمية او خيط الخيش او اي خيوط تكون طبعا قابلة لدرجة حرارة عالية، ممكن تحطيه قاعدة الاواني اللي بتكون سخنه عشان خاطر طبعا ما تبوظلكيش السفره او اي ترابيزه انت حطاها عليها، وبيكون شكل جميل في نفس الوقت، حاجه عمليه ومميزه. هكمل بقى بقيه السطر وارجع لكم تشوفوا المفرش كله في النهايه شكله ايه. رجعت لكم تاني وكده خلاص بكون خلصت السطر زي ما احنا شايفين. في اول غرزه حشو اشتغلتها بدخل فوق حرف الفي ليها وبقفل بغرزه منزلقه، بلف الخيط وبسحبه من الخيط الحلقة اللي على الإبرة، بسيبه 10 سنتي وببتدي بعد كده أنضف في إبرة التنظيف. وبيكون مفرشنا زي ما احنا شايفين جاهز. اتمنى يا رب انه يكون شكله جميل بالنسبه لكم وسهل وبسيط. هو بالنسبه لي شكله حلو جدا وجميل، وممكن تقدميه هديه لاي حد طبعا، بتعبري له عن الحب لمامتك لاختك لصديقتك لاي حد طبعا انت حابه تقدمي له المفرش ده. طبعا تقدمي حاجه حلوه عليه لجوزك، هيبقى بردك مناسبه جميله جدا. دي كانت فكره الفيديو بتاعي النهارده، اتمنى يا رب انها تكون سهله وبسيطه عليكم وتنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.